اليوم الجولة مالتنا مختلفة، وليونا اليوم راح تاخذنا بالباص. حجزت تذكرتين سفر من شركة نوروز، وتذكرة ليونا صارت علي ببلاش. حركة السيارة الساعة 2:00 بالليل، وهسه حاليا احنا متوجهين للشمال، واتحداكم بدون ما تكملون الفيديو للاخير تعرفون اليوم محافظة حاليا احنا متوجهين الها. طبعا الطبيعة والمناظر ما شاء الله تبارك الرحمن كلش تخبل، جبال وخضار وحقول كلش حلوة. توقف الباص حتى ناخذ شوية rest. طبيت انا وليونا وام ليونا حتى نتريق بمطعم، وراها حركنا، وهسه حاليا احنا باقليم كردستان. هسه لازم نكمل الاجراءات مال الاقامة، وحاليا وصلنا لمحافظة اربيل، وبطريقنا متوجهين للفندق حتى نرتاح. وهنا لقيت ليونا قاعدة باب الفندق ومنتظرتني. ولك ليونا ليش ما صعدت فوق؟ ايش عندك هنا قاعدة؟ وهنا وصلنا لجراند مجدي مول حتى نونس ليونا شوي ونغير لها جو. وصلت المكان بيه ملاعب كلش هواي، وهنا ليونا من شافت المكان تخبلت. هنا ما يحتاج اسولف لكم واقول لكم ليونا من شافت الملاعب سوت ما سوت، ما خلت ولا لعبه بنفسها وكلهن صعدتهن، بحيث لا خلت لا سيارات ولا قطارات ولا مكانات يقمزون بيها. ما دام عطله وصيف انصحكم تطلعون انتم وعوائلكم وتتونسون وتغيرون شوية جو. بالنسبة لي اختاريت شركة نوروز.